السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير؟ كي بقيتو مزيان؟ نتمنى تكونوا في حاله جيده وانتم كتشاهدوا هذا لا فيديو. اليوم ان شاء الله غادي نصوبي لكم شكيلات نتاع اللوز رائعين وزوينين كيحمقوا في المذاق وفي الشكل. قطنا البنات اللوز ديالنا بعد ما سلقناه ونقيناه ونشفناه مزيان باش ما يبقاش فيه الماء، وطحناه عند مول اللي كيطحن اللوز مع شويه ديال ماء سنيده ومع الزهر، ماء زهر وهذا والمسكه الحاره. من بعد البنات كنزيدوهم معلقه نتاع الزبده معلقه كبيره نتاع الزبده ومعلقه صغيره نتاع القرفه كيف ما شفتوا معنا باش تعطي نكهه زوينه وصافي. حنايا العقده ديالنا ما طحنها لناش مزيان، خلاها لنا شويه غليظه، عذباتنا واحد شويه ما جاتش زوينه. نتوما البنات قولوا لهم يطحنها لكم مزيان، يعقدها لكم مزيان، ما تبقاش هكا مفرفشه، ما تحسوش بداك الطرف ديال اللوز مازالين، تكون لينه وتكون مطحونه مزيان بحال الغريبه كاوكاو. صافي البنات، هنايا خدينا كيلو نتاع اللوز في نص كيلو نتاع سنيده، وسنيده كيبقى على حسب الذوق. بغيتو تنقصوا شويه ديال الحلاوه 400 غرام، بغيتو تزيدوا ديروا 600 غرام نتوما وشنو بغيتو. هنا البنات راه ما كندلكهاش، راه هي خصها تسدلك شويه باش تخلطي فيها، تخلط داك، المهم تخلط داك الزبده والقرفه مزيان. انا كنت قابطه التليفون بيد وكنت كندلك بيد، ما كانش مساعدني. صافي البنات، من بعد على حسب الشكيلات نتوما اللي بغيتو كتخدموا اللوز ديالكم. صافي هنايا كنديروا اللوز ديالنا، قسمناه على 3 نتاع الكرات على حسب، حيت حنايا غادي نصوبوا 3 ديال الشكال. كنتو غادي تصوبوا 2 شكيلات ديروا 2 كرات، كنتو غتصوبوا شكل صافي صوبوا شحال ما بغيتو، غادي تقسموهم متساويين صافي. ومن بعد كنبقاو ولا كنا غادي نديروهم بحال هذا الشكل هذا. غادي كنقبطوا شويه تاع اللوز ديالنا، كنبقاو نحربلوه هكايا، ومن بعد كنديروه في العجينه ديال نتاع اللوز اللي شاركت معكم في الفيديو اللي قبل. صافي البنات، كتبقاو تخدموا هكايا بالاصابع ديالكم، كتبقاو تبركوا على هذيك الكويره ديال اللوز اللي صوبتو باش كتعطيكم هذا الشكل هذا بحال الكبغزال. من بعد بغيتو تخليوه هكا كبغزال صغيور كتخليوها، بغيتو ديروا كبغزال يعني كبيره كديروها، بغيتو ديروها بحال هذا الشكل هذا اللي درنا حنايا كديروه اللي بغيتو. المهم داكشي كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. صافي البنات، كنقطعوا الكويره ديالنا كيف ما كتشوفوا، كنديروها في العجينه ديالنا، كنبقاوها كنتبتوا العجينه مع العجينه اللي درنا فيها ديك اللوز، كنتبتوها مع العجينه الاخرى. من بعد عاد كنبقاو نبركو على هذيك الكره ديال اللوز هكايا باش كنحولوها لواحد الشكل. ومن بعد كنقطعوها هكايا بالناوره، وهذاك اللي كيكون مقطع هكايا كيف ما شفتوا، هو اللي كيجي من برا، ماشي اللي كيجي من الداخل. انا كديروا البنات من الداخل، راه هو اللي كيجي من برا. صافي البنات، وكنحطوه وكنجيو دابا للشكل الثاني. كذلك كنطلقوا العجينه ديالنا تكون رقيق. من بعد كناخذوا هذيك الكويرات وكنديروهم في العجينه ديالنا، كنحطوهم. من بعد عاد كنديروهم في واحد المول، هانتوما غادي تشوفوه معنا، وكنبلاصيوه هكا بيدينا. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه كيفاش، وكيعطينا واحد الشكل زوين. صافي كنبقاو مستمرين هكايا حتى كنديروا الكويرات بزايد. ومن بعد عاد كنبقاو نصوبوهم في داك المول اللي قلت لكم. هانتوما الطريقه راه واضحه، كنقبطوا داك الكره كنديروها في العجينه، ومن بعد كنكوروها عاوتاني وكنحطوها في داك المول هذا. هانتوما تشوفوا هذا هو المول ديالنا. هذيك البلاصه د العجينه اللي كتجمع فيها الكره هي اللي كنديروها من الفوق، واللي كتكون سامبل هي اللي كنديروها من التحت باش ما كتجيناش في الوجه ديالها هكايا. هذيك التالي ديال العجينه، التالي ديال العجينه اللي درنا في الكره ما كيجيش في الوجه ديالها، كيجي هو اللي من التحت، ما كيجيش في الواجهه. صافي ومن بعد كنضربوها هكايا حتى كتخرج لنا داك الشكل اللي بغينا. ها هو هذا راه كيجي زويون. صافي عاوتاني كنولي ندير عاوتاني كره
هذيك البقايا ديال العجينه هي اللي كنديروها من الفوق، والسامبل هو اللي كنديروه من التحت، وهكا كنبقاو نثبتو هكا بيدينا. انا كنت كنصور بيد، كنت كنخدم بيد، ما كنتش كنثبتها هكايا مزيان باش تعطيني داك الشكل. ايوا صافي البنات، عاوتاني كنولي نضرب عليها هكا حتى كتعطيني الشكل ديال الوريضه كيف ما شفتوا معنا. صافي كنكملوا الكميه ديالنا هكايا. راه الطريقه واضحه كيف ما كتشوفوا. كنكملوا الكميه ديالنا هكايا، وغادي نوريكم ان شاء الله عاوتاني الشكل الثالث. قبل غادي نوريكم الشكل الاول من وجهها من الفوق. قبل وريتكم يعني هي هكايا، دابا غادي نوريكم الفوق كيفاش عاوتاني كيتخدم الشكل الاول. بقاو كتشاهدوا معنا الفيديو حتى الاخر. هذا البنات هو الشكل تاع اللوز ديالنا. خدمت بداك المرشم اللي شفتو، كنقبط العجينه كنتلكها مزيان، وكنقبط الكره نتاع اللوز كنديرها في الوسط كيف ما كتشوفوا معنا، وكنقبط داك الجوانب وكنديرهم هكا، وكنبرك عليها واحد شويه باش كيتثبت داك العجينه مع
مع اللوز كيف ما كتشوفوا هكايا. ومن بعد باش نثبتها مزيان بشي ستيلو ولا بشي حاجه مهم هكا اللي تثبت لكم مزيان باش كيعطي واحد المنظر اللي هو زوين في نفس الوقت. حيت غادي ندير انا واحد العقيقه تما كاين باش تجيني هي هذيك بلاصتها. ومن بعد البنات مت تصوبوا داك اللعيبه في الوسط، كتبقاو تجمعوا داك الجوانب كيف ما شفتوا معانا باش يجي الشكل ديالها مزيون. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها النهائي، راه كيجي زوين، كيجي كيحمق، كيجي انيق في نفس الوقت، كيجي واعر. ايوا هانتوما البنات تبقاو تشاهدوا معنا الطريقه حتى تكملوا الفيديو حتى الاخر. من بعد ما تساليو البنات بداك العجينه، ملي كتسالي صافي ماشي في مره، يعني ملي كتسالي لكم داك الكره اللي جبدتو كتقبطوها عاوتاني وكتكوروها وكديروها عاوتاني في ترتاح على ما تطلق لكم العجينه، وتغطيوها بواحد البلاستيك ولا بالسلوفان مهم نتوما باش ما غطيتوها صافي. وكتبقاو تجبدوا عاوتاني الكره بالأول الثاني باش كتلقاو العجينه يعني مطلوقه وكتساعدكم مزيان. اما الا كانت العجينه ما مطلوقاش راه ما كتساعدكمش مزيان في الخدمه صافي. يعني كتكملوا هكايا الخدمه ديالكم حتى كتساليو الشكيات ديالكم كاملين. وهادو هما الشكيات اللي انايا يعني اللي صوبت. نتوما الا لكم الاختيار بغيتو تصوبوا هاد الشكيات صوبوهم، بغيتو تصوبوا شكيات اخرين ما كاينش اشكال. المهم هادو هما الشكيات اللي انايا صوبت، وهاد الطريقه ديالهم كيف ما كتشوفوا طريقه اللي هي سهله وواضحه في الفيديو. كنتمنى انهم يكونوا عجبوكم هاد الشكيلات هادو، تصوبوهم وتردوا عليا الخبر كي جاوكم. هانتوما البنات بعد ما سالينا الشكيات ديالنا كنحطوهم في لاطانيشن اللي غادي تدخل الفران باش ما تبقاوش تهزو وتحطوا. وكتخليوهم البنات يباتوا ليله كامله. مثلا انا هادو راني صوبتهم في الليل وخليتهم باتوا ليله كامله، ولا غد ليها عاد طرحتهم عاد طيبتهم درتهم في الفران. بعد البنات قبل ما تجيو طيبوهم في الفران كتقبطوا شي ابره اولا شي حاجه باش تكوهم تكون معقمه مزيان. كتقبطوها كتكو هاد الشكل هذا باش ما كيتنفخش لكم وكتخربق لكم الورده ديالكم. ضروري خصكم تثقبوه مزيان باش ما كيتنفخش وكيتخسر الشكل ديالو. وكتدخلوه كطيبوه في الفران. اما خلاص داك الشكل اللي بالمرشم هذاك ما كتثقبوه ما والو، هذاك اصلا العقده ديال اللوز ديالو راها خارجه. وهذاك الشكل اللي بحال كبغزالو فتالي كنلويوه هكايا. اعتذر على الصوت. هذاك الشكل
اللي بحال الغزال وكنطويوه هكايا، هذاك حتى هو كتثقبوه حتى هو باش ما كيتنفخش ليكم. صافي البنات، وكتدخلوه كطيبوه. راكم عارفين الطياب ما خصوش يتحمر. المهم حدها يطيبيه هكايا وصافي، يعني ما تحمروش مزيان باش ما يتحرقش ليكم. ايوا صافي، ملي كتخرجوا في الفران ديريكتومون كدهنوه بالناباج باش حيت ملي كيكون سخون ضروري خصكم دهنوه بالناباج باش كيجي لامع. اما لا برد ما غاديش يلصق لكم داك الناباج. بالنسبه للتزيين انا راني اختارت ديك العقيقه صوبتها في الوسط. اما هاد العقيقه هذه راه غادي نصوبها العقده د اللوز اللي صوبت بالمرشم، والزنجله غادي نصوبو بهذاك الاخر. المهم البنات ضروري كي يخرج من الفران يكون سخون دهنوا بالناباج وتذوقوه في ساعه، يعني دغيا دغيا ما تسناوش على عادي يبرد ولا هذا. لا برد راه ما غاديش يلصق لكم داك الناباج وما يجيش داك اللوين المذهب. ماشي المذهب، داك اللوين اللي كيلمع. صافي البنات، هذا هو الشكل ديالو اللي كيجي. كنغطسوه في الرويس ديالو في الناباج، وكنولي نديرو في الزنجلان. وهذا هو الشكل ديالو اللي كتشوفوا. من بعد البنات بغيتو تصوبوه دهنوه من الفوق بالشيته بالناباج كدهنوه. ما بغيتوش كيف ملي تجيو تغطسوه بالراس ديالو في الناباج كتغطسوها كامله وكتركزوا على الراس باش يلصق فيه الناباج بزايد، باش يلصق لكم داك الزنجلان. كيف ما كتشوفوا انا كنت كندهنها ديريكت، يعني هذا كنصوبها كنغطسها كامله، كنبقى قطعها هي من الفوق بواحد شويه، كنغطسها كامله وكنركز على الراس باش يتصوب باش يهزلي داك الزنجلان، يتقاس ويتهز ليا داك الزنجلان كامل. صافي وكنكمل داك الكميه كامله. ومن بعد كندوز عاوتاني كنزوق داك الشكل الثالث هانتوما غادي تشوفوا معنا. بعد ما كنسالي هاد الكميه كندوز كنزوق الشكل الثالث.
هذا البنات هذا هو الشكل ديالنا الثالث كيف ما كتشوفوا معنا. من بعد ما كيطيب كندهنوا عاوتاني كذلك كي كيخرج من الفران كندهنوا سخون بالناباج باش كيعطي داك اللون اللامع. كيف ما كتشوفوا هذه هي العقيقه اللي غادي نزوق بها. راها واتات يعني جا زويون بهذيك العقيقه، ما هو اصلا واخد داك اللون بحال هذيك العقيقه هو فاتح، والعقيقه يعني مغلوقه عليه واحد شويه. صافي نتوما لكم الاختيار باش ما بغيتو تذوقوه باش ما بغيتو بلوز ولا باش ما بغيتو تذوقوه. صافي هادو هو الشكيلات النهائيين ديال الشكيله تاع اللوز ديالنا كيف ما كتشوفوا معنا. بعد ما كتساليوهم البنات صافي كتخليوهم يبردوا واحد شويه، وعلى ما ينشف داك الناباج ديالهم كت كت ديروهم في لومبالاج اللي نتوما بغيتو. هذه هي البنات جربت معكم حبه هذه هي الشهده. شوفوها كي كتجي مزوقه، هذاك هو الزواق ديالها. صافي البنات ملي قلت لكم ملي كتساليوه الفينيسيون ديال هاد الشكيلات هادو ديال اللوز كت كتخليوهم يبردوا واحد شويه، وهذاك الناباج كذلك حتى هو يبرد باش مكيبقاش يتلصق. كديروهم في لومبالاج ديالهم ديريكت فين غادي تخبعوهم، وكل طبقه كديروا طبقه من فوق منها ورق نتاع الطهي. كل طبقه كديروا من فوق منها ورق نتاع الطهي باش ما تلصق لكمش وحده مع وحده. وصافي هذا هو الشكل ديالهم النهائي. وصلنا لنهايه الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. يلا بسلام عليكم، ما تنساوش انكم ديروا لايك وكومونتير، ولا ما اشتركتش في القناه اشترك فيها وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد.